السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ اموركم هانيه؟ الصحة لاباس؟ اش تعاودوا؟ مزيانين؟ احوالكم طيبه؟ رمضان مبارك ان شاء الله علينا وعليكم وعلى المسلمين اجمعين. اول حاجة بعدا خليو لي شي commentaire زوين وبارطاجيو الفيديو وديروا like les likes les likes باش كلشي يطلع لي فيديو، وان شاء الله راه كل نهار كنلوح لكم الجديد. انا عاوتاني عند ماكياج روداني، هانا البلباله عند ماكياج الروداني. هذا كلشي كيقلب عليه، هذيك المراة ديالي بوحدي عند الروداني، كلشي كيقلب عليه وما تيلقاوش الاصلي. الاصلي هو هذا، فيه 300 مليلتر، ها هو 300 مليلتر بالضبط، original، masque خطير. ها هو فيه الكيراتين، كيعالج الشعر مزيان ناضي. ها هو نوريكم الداخل ديالو، شوفوا الداخل ديال الشيء، ها هو، شوفوا مزيان. زومي اليوم اخويا ال produit باش تشوفوه مزيان. ماكياج روداني ديما كيجيب لكم شي حاجة ناضيه ما دايرش في السوق. ها انا اخويا شي حاجة ناضيه عند ماكياج روداني. بالنسبة للاصلي كما وريتكم، الاصلي راه كتكون فيه 100 ملل. ها هو هنا كارسي، ها هو ماكا باور كولاجين، فيه الكولاجين تبارك الله، كيعالج الشعر وما كيخليش يساقط الشعر، يعني شي حاجة ناضيه عند ماكياج روداني. ها هو original عند ماكياج روداني، هما هادو ديما active الجمال وديما البلباله عند ماكياج روداني. وتفاعلوا معنا في les vidéos وبارطاجيو فضلا وليس امرا، ومرحبا بالجميع.